خوياي الله على طيب خوتهم يعين، أخوياي الله على طيب خوتهم يعين، يفعلون الطيب وانا اللي يبلش بثمانه، كل ما جالي لزوم اللي ياهم حاضرين، ما ذكر اللي في الشدايد قاعد تنشد عنه، ان فعلت الطيب ما هم لي تسديد دين، وان عجزت ركبت سيا على سرج حسانه، امتحان اللي من الله رب العالمين، غارق في واجباته وعمري كم سنة، بنصحك يا الغانم اللي تحب الغانمين، كان قلبك من تعداه بالطيب غبانه، لا تخلي كل اصحاب ناس طيبين، حط منهم قسم تقدر تصير اطيب منه، قسم فيهم طيب لكن ما هم نادرين، واعرف المحتاج منهم للعون وعنه، واذكر ان الله بالخير يجزى المحسنين، من فتح له باب رحمه فلا تنشد عنه، واذكر ان الله بالخير يجزى المحسنين، من فتح له باب رحمه فلا تنشد عنه، أخوياي الله على طيب خوتهم يعين، يفعلون الطيب وانا اللي يبلش بثمانه، كل ما جالي لزوم.